عامله ايه؟ وحشتوني قوي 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 قوي. بقى لي ما شاء الله 5 ايام اهو، 5 ما طلعتش عملت اي حاجه. بس انتوا بقى حسيت انتوا وحشتوني قوي، وحشتني التعليقات بتاعتكم بصراحه. بموت فيكم. انا طالعه بقى ايه كده، نشارك بعضينا كده بقى نعملوا اكله حلوه. آه بص بقى ايه، هعمل بطاطس كده صوابع، احطها كده في الفرن، هجهزها كده معاكم. ماشي. بس ايه، اثبت بس التليفون كده. ماشي اهو كده، اهو كده جميل. ماشي. طبعا بصوا بقى، معايا بطاطس اهي، بطاطس بطاطس، معايا طماطم اهي. ماشي، هغسلهم. معايا فلفل، الفلفل ده بقى طبعا ايه، هقليه. بحب الفلفل ده يا جماعه جنب الاكل كده، مقلي كده، مفيش بعد كده. ماشي. عايزه بس اجيب ايه، هجيب صينيه. يا اختي لا، اخلي الصينيه بص مثبته التليفون، هجيب حاجه تانية. اهي الصينيه حلوه اهي، بصوا اهي. دي بقى ايه، دي بقى انا هعمل البطاطس دي، هخرطها كده، هعملها صوابع، هحطها في الفرن. عندي الفرن اهو كهربا، هشغل الفرن يا جماعه على البطاطس. ماشي. هعملها صوابع، وهعمل معايا صدق، هعمله كده ايه، الطماطم مش عارفه اعمله يا على البوتاجاز يا هدخله الفرن. بس انا ايه، هشوف بس انا بعمل ايه دلوقتي. اهم حاجه بس ايه، اقشر البطاطس كده معاكم. ماشي. واعملها صوابع كده، بتبقى حلوه بصراحه. ادخلها الفرن تعيش حياتها بقى. تمام. تمام. والله يا جماعه بتوحشوني. والله العظيم بتوحشوني قوي. بص انا جايبه بقالي 5 ايام عنكم، حاسه اللي هم 5 سنين، والله العظيم 3. يعني كل ما اعمل كده، اعمل فيديو، مش عارفه اقعد كده واكسل، مش عارفه ليه. قلت طب هم وحشوني، التعليقات بتاعتهم وحشتني، والله العظيم 3. الكلام ده يعني بجد، يعني من قلبي. ما انتوا عارفين يعني ان انا ايه، يعني الكلام بيطلع من القلب. ماشي. فانا ايه بقى، قلت لا كفايه قوي كده، اطلع لحبايبي اللي انا بحبهم بصراحه، وبموت فيهم وبعشقهم. كل حاجه حلوه اللي في الدنيا كلها يا رب ليكوا. ماشي. يا رب. انا عندي جماعه يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، انا بقول ما شاء الله. المشتركين بيزيدوا، الا الساعات ماشيه بطيء قوي قوي. كل ما ابص كده على الساعات الاقي بتتحرك بالعافيه. اقول يمكن انا عشان مش كل يوم بعمل فيديو، محدش بيتفرج عليا. طبعا بعمل الفيديو بقعد 4 ايام 5 ايام. فانا بقول ايه، يمكن برضو مقصره من ناحيه الفيديوهات، ولا الناس بقى ايه اللي بتخش تتفرج عليا مقصره ولا ايه، انا مش عارفه والله العظيم. فانا طبعا ما مش بيأس. فطبعا ايه، قلت يلا مش مهم، ربنا يسهل ان شاء الله. لما يعني طالما احنا جمعت المشتركين، ربنا يسهل بالساعات، ربنا يسهل ان شاء الله. انا بصوا بقى اهو، عملت ايه، خلصت البطاطس كلها، كلها اهي. بصوا اهي، انا مش هحمرها زي يعني ايه، تغيير بقى شويه بعيد عن التحمير والكلام من ده. ماشي. آه يعني حلوه. انا بقالي فتره ما عملتش الصينيه بتاعت البطاطس دي. بقطع ايه، بصوا الصوابع مش رفيعه، لا مليانه شويه كده، عشان دي هحطها في الفرن. تمام. تمام. ماشي اهو. انا انتوا شايفين كده اهو كده. يا سلام، والله العظيم 3. انا كنت بعملها وايه، والفكره دي انا ناسيها بقالي فتره طويله، قلت ليه ما بعملهاش. انا يعني قاعده مكسله قوي ليه كده. طب ما اعملها، يعني تغيير شويه، بدل ما كل شويه نحمص زيت، نحمص زيت شويه، الزيت غالي. حلوه دي، بتأدي الغرض برضه. ماشي. دي بقى ايه، بنعمله توم عليها، بنحط توم، بنحط كمون، بنحط شطه، حبه ملح، حته سمنه كده عليها، ودخليها الفرن بقى. والله العظيم 3 تاكلي صوابعك وراها. بصوا بقى، بصوا انا بصوا غسلت البطاطس اهي. ماشي. حطيت بس ايه، حبه ميه كده فيها. تمام. حبه ميه عشان الميه دي هي اللي هتسويها. ماشي. دي طبعا هحطها على النار كده، على البوتاجاز كده من فوق. اول كده بس تستوي، هدخلها الفرن.
ايه تاخد بس وش كده من فوق عشان تبقى حلوه. ماشي خلاص كده. هجيب بقى الملح. بس هعمل الحاجات بتاعتها. بس الاول هعمل بس كده فصين توم اهو. التوم معايا. هعمل بس فصين توم كده. ماشي اهو. هقشر فصين توم. بس السكينه بتاعتي كده اهو كده. ماشي. اكله حلوه وبصوا سهله يعني، ما بتاخدش وقت خالص والله العظيم. وسريعه. بصوا كده. ماشي. ممكن نحط لها برضو ايه طماطمتين كده من فوق. عادي برضو بتبقى حلوه. ويعني برضو بتديها طعم. عايزه تحط لها حط لها، مش عايزه عادي مش مهم. مش شرط يعني. مش شرط خالص. بصوا انا ايه اهو مفصلين توم كده كويسين اهو. كفايه قوي كده. التوم اكتر لي بايظ كده عندي. خلاص كده. انا بص انا عملت فصين توم حلوين. ماشي. بصوا انا دقيت التوم اهو. بصوا هجيب بس ايه المعلقه. بصوا انا بحطه ايه اهي مع عشان تشوفوني بحطها اهي مع في صينيه البطاطس. ماشي. فصين توم حلوين كده بندقهم وبنحطهم ايه في صينيه البطاطس. تمام. تمام. بحبه ملح كده. حبه ملح. حبه ملح حلوين كده. تمام. حبه شطه فلفل اسمر اللي ايه اللي انتوا عايزينه تحطوه حطوه. ماشي. حبه كمون بس انا ما عنديش كمون للاسف. هحط بقى ايه الشطه دي حميه حميه خالص. ماشي اهو. ماشي. طماطمايه. طماطمايه اللي عايز يحط يحط، اللي مش عاوز براحته. براحته. انا بحط طماطمايه كده عليها ايه من فوق الوش. تمام. اهو. ماشي اهي الطماطم بصوا اهو. خلطت كده طماطمتين حلوين. خلاص خلاص. اللي عنده كمون يحط. حلوه كمان مع لكن انا ما عنديش خلص. نسيت اجيب يا جماعه. بس لما انزل اجيب كل حاجه ناقصه. بصوا بقى السمنه. طبعا حته بقى سمنه عليها. حته سمنه كده ايه عليها اهو. خلاص كده انا حطيت حته السمنه على النار بقى. احطها ايه على النار. بس انا شغلت كده النار. عايزه بس ايه اوريكم. بصوا بحطها على النار. تعيش بقى حياتها مع نفسها كده. خلاص. ماشي. هغطيها. بصوا غطيتها اهي مع نفسها بقى ايه تشتغل مع نفسها. تمام. تمام. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هخرط الطماطم مع بصلتين حلوين عشان اعمل الصدوق. عايزه ايه هنا؟ في ايه؟ بصوا هجيب صينيه كده. بصوا الطماطم ممكن اعملها مقطعه صغيره. ممكن اعملها شرايح. هعمل ايه بقى؟ هعملها شرايح كده. شرايح كده عشان الصدوق. بصوا اهي شرايح كده ايه خفيفه. ماشي اهو. بصي الطماطم حلوه مستويه حمرا عشان ايه
دي هتتسبك عادي، مش شرط تكون طماطم جامده، لا طماطم طريه عندك مش مهم. المهم ايه تعمليها عشان الصدوق دي بتتسبك عشان نعمل الصدوق. تمام. عايزه ايه هنا؟ اتفضل. امسك في طماطم، خدي يا اختي كلي طماطم. كلي طماطم يا اختي. بعملها ايه؟ شرايح. شرايح كده اهو. والبصله برضو هعملها شرايح. البصله هعملها شرايح، لان البصل كمان هقليها، مش هحطها كله كده ني في ني، لا هقليها. انا بخرط بص الطماطم كلها اهي، الطماطم كلها بخرطها اهي. تمام كده اهو. واجيب برضو الصينيه، عندي صينيه، اللي عايز يعملها في صينيه يعملها، اللي عايز يعملها في حله يعملها، بس انا هعملها في صينيه. صينيه حلوه بتبقى واسعه قدامك، وتاخدي راحتك بقى في التقليب في كل حاجه، تاخدي راحتك في كل حاجه. تمام. بس كده ماشي اهو. قطعني كده ايه شرايح ماشي. وتتسبك بقى بصي لما يتقطع نفسها زي ما بيقولوا ماشي. دي لازم تتسبك، ما تتحطش، الصدوق ما يتحطش من غير ما تتسبك يا جماعه، لا لازم تتسبك عشان تبقى كويسه منشفه معانا. الطماطم دي ما تبقى ظاهره معانا، تبقى يعني تبقى كده دبلانه خالص ماشي اهو. خلاص انا كده ايه قطعت الطماطم تمام. هجيب بس الصينيه بتاعتي عشان اخرط فيها البصل، بس اجيب بصلتين الاول حلوين كبار كده. بصوا بقى انا جبت الصينيه اهي، بصوا عامله ازاي اهي الصينيه ماشي. دي بقى انا باخد راحتي في التقليب في كل حاجه عن الحل. ومعايا بصوا بقى، بصوا البصل، بصوا الصدوق بيحب البصل اهو. بصوا كام واحده اهو، 4 حلوين ماشي تمام. دول بقى هخرطهم برده شرايح زي الطماطم بصوا كده ماشي زي الطماطم. طبعا دول بقى بيتقلوا، بس هنقلهم بايه؟ بزيت مش بسمنه. ليه بقى؟ هقول لكم ليه. لو قليتي بسمنه كده الصدوق بيبقى فيه بينزل الإيدام بتاعه، ما يبقاش كله كده يا جماعه ايه بيبقى مدهن وقرف، لا الزيت بيبقى بيحل كده في التسبيكه، بتبقى محلوله كده وحلوه، ما تبقاش كده ايه وحشه كده وتلاقيها كده مليانه قدام وايه، وبتبقى مش شكلها مش حلو ماشي. حبه زيت تتقلى بيها بتبقى حلوه، ما بتبقاش مدهنينه، ما بتبقاش وحشه كده، هتبقى حلوه. انا كده ايه بخرج اهو 4 بصلات اللي انا عاملاهم اهو كده تمام. بصل حامي قوي، عيني بتدمع من البصل. خلاص عملتهم الحمد لله كده اهو. بصوا اهو هاخدهم بقى على النار على طول ماشي. كده بصوا بقى هحط حبه زيت بس مش كتير، يعني ايه مش كتير، يا دوبك بس ايه تعملي التقليه كده بتاعت البصل ماشي تمام كده، يعني ايه مش كتير. تبقي حريصه كده وانت ايه وانت بتحطي الحاجه، عايزه بس عشان تشوفوني ماشي تمام كده اهو. هاجي كده بصوا انا بقلب دلوقتي اهو، بقلب بس
بصوا يا جماعه، بصوا البصله اول ما تدبل كده معانا، هي بصوا هي ازاي، بصوا دبلت، بصوا عامله ازاي دبلت. ماشي، هي كده دبلت معانا. احط بقى ايه الطماطم. تمام، بصوا اهي. يعني ممكن ايه تسيبوها تاخد اللون الذهبي بتاعها او تدبل عادي، تحطوا برده طماطم عادي، مفيش اي مشكله. ماشي اهي. احنا اهم حاجه عندنا اللي هي تتسبك معانا اهي. خلاص كده. خلاص هي كده ايه دبلت معايا كده. هحط بس الطماطم تحت اهي، الطماطم هروح حاطاها. يا سلام. بس عايزه احطها على العين الاكبر عشان ايه تعمل بسرعه، تستبك معايا بسرعه. هزودها بقى ايه يا جماعه حبه ميه عشان تسبك مع بعضيها. هزودها ميه. تمام، هجيب كده كوبايه كده هزودها ميه. طبعا معايا السجق اهو. ده بقى ايه هقطعه حتت صغيره. ماشي، هقطعه كده حتت صغيره عشان نحطه ايه في التسبيكه. بس هي لسه ايه لسه ما استبكتش قوي. بس عايزه احط بقى ايه الملح. مفيش الا بس هي البطاطس اللي خلاص خلصت. يعني عايزه برضو اشوفها كده كان استوت ولا لسه. بصوا البطاطس، بصوا البطاطس، بصوا استوت. جميله. خدي هنا دول، جميله. بصوا ولا كلمه، جميله والله العظيم، حلوه قوي. بصوا بسيطه وحلوه وخفيفه. زهقنا بقى من محمره كل شويه نحمروها وكده. لا دي جميله وحلوه وبصوا وبتاكل وزي الفل. هي كده خلاص كده بصوا استوت وبقت تمام التمام. عايزه بس ايه احط ملح اللي هي بتاعت الصدوق. احط لها ملح وحبه فلفل اسمر. اللي عايز يحط فلفل اسمر يحط، اللي عايز يحط شطه يحط. انا عامه هحط فلفل اسمر. ماشي، بصوا شغاله ايه جميله على النار اهي. احط الملح اقلبها كده. طبعا هسيبها بقى ايه لما تستبك وتاخد كفايتها. حلو كده الملح بتاعها، الملح كده حلو. ماشي، هحط بقى ايه الفلفل الاسمر. هحط بقى ايه اهو. بصوا بقى خليكم بقى معايا عشان هعمل الصدوق هقطعه. بصوا مش عايزه، انا مره حطيته، بصوا مره حطيت الصبع كده. بصوا مره حطيت، بصوا هقول لكم، مره حطيته كده بحاله ما اعرفوش شكله. يعني قالوا يا ماما الواحده بوحدتها كده، لا لما تقطعيه حتت بيبقى احسن. انا قلت بقى ايه خلاص. بصوا تقطعه كده، بصوا كده، بصوا بيبقى كده اهو بالشكل ده كده اهو، اهو كده. ماشي ماشي اهو ايه هركنه على جنب اهو. بصوا بقطع الواحده زي ما تيجي بقى 3 4 معاكي. المهم ايه تقطعي حتت كده صغيره. حلو كده بيعرفوا يغمسوه
ويبقى حلو مش وحش. ماشي، بيعرفوا يغمسوا. بركنه كده على جنب. اقطع كمان كده ايه حتتين. انا بقطعه بقى ايه لحد ما قلت لكم ايه تثبت معانا اهو. بصوا بقى ايه انا عماله بقطع اهو كده. واكله حلوه. وتحمري كده كام قرن فلفل كده جنبها او طبق مخلل. يا سلام والله العظيم. اكله حلوه وسريعه ما بتاخدش وقت، ما بتاخدش وقت خالص. تمام. انا عماله اهو بقطع فيها اهو. ماشي. بس انا عايزه اطفي بس على البطاطس عشان هي البطاطس كده استوت معايا. بصوا هي استوت وجهزت خلاص. انا كده طفيت عليها. شوف بس ايه التانية هي عماله بصوا بتسبك ومع نفسها تمام التمام. ماشي اهو كده. انتوا عارفين يعني ممكن دي تتسوى على النار من فوق الصدق ده ويتحط في الفرن. ياخد بس وش كده يبقى حلو برضو. عايزه تدخلها في الفرن تاخد جميع السوا عادي برضو. يعني بصوا يعني تشتغل باي طريقه، اي طريقه تشتغل عادي. مش شرط تعمليها على النار من فوق، لا ممكن تدخلها الفرن. بصوا يعني الفرن اللي انا جبته ده حلو قوي بيسوي وجميل قوي. يعني بصوا عملت فيه صينيه بشاميل ما خدتش يا جماعه ثواني، والله العظيم ما خدت ثواني. كنت بحطها الاول في الفرن بتاع البوتاجاز كانت بتاخد وقت مع بال ايه يعني ما تاخد الوش من فوق وكده. ده حطيته فيها بصراحه ما بياخدش وقت خالص، في ثواني كده تلاقيه بص الوش جاهز معاك اتحمر وبقى تمام التمام. يعني بصراحه حلو. بص انا هحطه كده اهو لحد بقى ايه ما البتاع بتاعته الصلصه دي تتسبك وايه الدنيا تبقى تمام. ماشي خلاص اهو. بصوا قطعته ازاي اهو زي ما قلت لكم اهو. بصوا حتت صغيره كده عشان ايه اللي عايز يغمس يعرف يغمس. انا كنت حاطه الصبع بصبعه بس طبعا العيال قالوا لي يا ماما مش حلوه قوي كده صبع بصبع، قطعه لنا كده احلى. فانا قلت خلاص اقطعه زي ما هما ايه حابين وخلاص. عندي بقى ايه عندي الفلفل بقى ايه عايزه اعمله علشان ايه طبعا ده حقيقي. ماشي اهو. بصوا بقى ايه معايا بقى الفلفل اللي انا غسلته. بصوا غسلته اهو اهو. ده بقى ايه يعني هقلي قرنين كده جنب الاكل. انا بصراحه بحب الفلفل المقلي بحس كده بيخليني اعرف اكل. يعني هو بيبقى حامي بس يلا. جبت بقى طبق ايه هعمل ده كده كام قرن كده اهو. بصوا بفتحه كده عشان عارفه اقليه عشان ميبقاش في وشي. احسن ده لما باجي اقليه بصراحه بيقعد يطرطش كده وبيعمل عمايل منيله بنيله. انا بصوا بفتحه من النص كده عشان ايه ما ينطش في وشي. ماشي. سلام بقى الطبق كده مقلي جنب الاكل. يا سلام تاكلي بقى وتعيشي حياتك بقى. يا سلام مفيش بعد كده اهو. شوفوا عملت الكام قرن الحلوين دول. كام قرن دول طبعا دول بقى ايه دول هقليهم بقى في الاخر. يعني مش هقليهم دلوقتي لما اخلص الاكل كله ان شاء الله كده.